بجوج يؤدون الى لجنة الاخلاقيات، يعني بشكل زعما عطاك الله الصحه. فينا ما نديبلاصو في هذا رمضان، surtout انا عندي سوابق مع، يعني انا خديت عهد على نفسي باش ما نتكلمش على البرمجه. حتى البرمجة نسيتيها. كنت تسوليني واش normal يبرمجونا بوحدنا ليلة القدر. Mais تندخلش انا في هاد les détails de جزئيات صغيره. بالنسبة للحكم، اظن بانه قد يخطئ وقد يصيب. C'est vrai، انا في الماتش، انا ce que j'ai trouvé bizarre هو ما رجعش للفار، يعني في ثلاثة ديال les actions زعما litigieuses فيهم شك، كان يرجع للفار. هذا هو اللي كاين. Par la suite راه كاينه المديريه، كاينه، جا واحد السيد هو جابوه شي واحد باش يقيم مستوى الحكام ويقيم دابا يقيم. ما نحتجوش، ماذا غادي ترضونا؟ كاين قوانين وانظمة تنظم اللعبه. كيفاش نحتجوا؟ نجتاحوا الملعب؟ Alors كاين الناس لجان المختصة سوف تبت في النازله. Trois actions litigieuses، mais انا ما رجعش الفار. دابا الا كان رجع الفار سيطمئن قلبه وقلبنا وقلب الجماهير. Voilà، هذا هو اللي، علاش ما رجعش للفار؟ Peut-être هذا هو السؤال اللي انا اتساءل لما وانا ماهوش غلط ولا ما غلطش. J'ai pas revu les images زعما باش ما نحكمش عليه. والتريو التحكيم راه تنعرفوا زعما مستوى عالي وخبره كبيره. Après واش انهزمنا بسبب التحكيم؟ Je pense pas. ما نحملهمش هذا الوزر، حقاش حنا لا كنا ماركينا deux buts غادي نخرجوا الماتش ب 2-1. Les occasions qu'on s'est créées في la deuxième mi-temps زعما نقدر نحسبهم اصابع اليدين معا. غادي je vais faire le tour يمكن deux fois.